هذا من شكله بينتشر، هذا من شكله بينطيب. مديل عندي والله. مرحبا يا جماعة، شلونكم؟ يا جماعة اليوم أول فلوج لي بالقناة. رح نطلع لمكان كتير حلو على البحر. الشباب طلعوا سبقوني، راحوا على السيارة، رايحين احنا كمان. لا بنطول عليكم وشكرا. يا جماعة بتعرفوا شو، نحن ما نمنا بنوف على حدا يركز علينا، ونحن أول شيء هلا فقنا هون. لك اليوم أصفر نحن اثنين. يسلمني الأصفر شو ناعم، يسلمني الأصفر شو ناعم. يا جماعة رايحين على السيارة اللي عند الشباب، سبقونا. تابعوا معنا. طبعا هلا الساعة 6 الصبح. والله بيتبقى لي الأصفر. يا جماعة شو رأيكم بالأصفر؟ حلو علي ولا ما حلو؟ اكتبوا لنا تحت بالتعليقات. ما نطول، وينه؟ يلا رايحين على السيارة ونرجع. يا جماعة ما بعرف شو صاير لي، بس كتير مبسوط. هذا أول فلوج إلي بالقناة. يا جماعة وصلنا. هاي محمود ماهري. كتير مبسوط. يا جماعة طلعنا بالسيارة، شوفوا مجد. تقولي منو؟ ايش بدك؟ بصور منه؟ بتعرف شو مصور؟ هذا هو. حزروا مين الشوفير يا جماعة؟ مين بتتوقعوا الشوفير؟ أحمد وريهم. أحمد عم بسلم. ايه يا جماعة عم نسمع فيروز، بس وقفتها مشان حقوق النشر. أحمد عدين عندي بقى ما تحكي يفلقوا علي برا. يا جماعة أنا ما بحب السرعة، عندي فوبيا من السرعة. عندي بقى اوه ماي جاد يا جماعة نحن على الطريق. هذا إيهاب ومجد ما عم يخلوني احكي. يا عم عندي بك ما عم يخلوني احكي. يا جماعة انا قلت لكم عندي فوبيا يا اخي، بخاف من السرعة. المهم ما عم يخلوني احكي، عم يشغلوا غنية مشان اكل حقوق. تمام هي 1 عشان ايش؟ 2 جننتوه على العربية قبتوا. شو 1 2 جننتوه على العربية. خلص نحط اغاني خلص. ايه يلا حطوا. حنغني غنية مجد. يلا مجود. هذا من شكله بينتشر، هذا من شكله بينطيب. يا ابني انتبه من تعاشر على الناس، اشكالكم راح تغير. هذا طرش وهذا عبقري، هذا عبد افريقي، هذا اسيوي، هذا ايام زمان ابوك النصاب وابني واضح مو سمي. ما همكوني ولا يهمني كيف تشوفوني، علم تحكم بالمظاهر واللي ظاهر بكلامكم ما تضروني، ما تدوني تقلدوني ما تقنعوني. انا زي ما انا ابغى مش زي ما انت تكوني. سيبني في حالي بهديتك، لا تشغلي بالي. الصاحب مين الصاحب لو سنغالي، دي حياتي. يا جماعة وصلنا لوين؟ على البحر. ما بعرف اذا شايفينه. هاي مجود شلونك؟ الحمد لله. شلون كان الطريق؟ سهل. قضيناه غنى وما غنى. شفتوا يمكن اكيد شفتوا. فما خلوني احط اغاني مشان ما اكل حقوق. فهلا معنا هون احمدتو ايهابو. ايه فيلا يا جماعه في كثير شغلات اليوم حنصور لكم اياها. كثير شغلات حلوه، كثير في شغلات حلوه. ناس عم تلعب طابه، والله جيت على بالي لعب طابه. يا جماعه عن جد منظر لسه هيك، ما حدا عم ينزل، ما حدا عم يسبح. تمام يعني المنظر كثير حلو. لو متابعيني كلياتهم هون معي هلا، هيك كلياتنا هلا هيك كنا عملنا جو غير شكل. يا جماعه رح نصور لكم كثير شغلات حلوه. رح نسوي كثير شغلات حلوه. رح بتكونوا معنا خطوه. يلا يعني هيك بتجيبنا لهون، ربع هيك بتجيبنا لهون، تعرف شلون؟ الارض هيك مشقوقه بالنص. احنا كاتبين لك مخالف، ليش تفوت؟ ليك كنا رح نطلع. ايه اعطيك دفشه؟ شايفني انا ابو عنتر. ها السلام عليكم. مرحبا يا جماعه. برقدهم مجد عندي بك حدي لك. عم صور بلوك والله. هيك عم صور بلوك. هيك شلون ماسكه. برقدهم مجد عندي بك مجد. والله واقف يا ايش
يلا شو أوله بس أوله. هذا من شكله باين واحدة. هذا من شكله باين تاجر. أسرع. هذا من شكله باين طيب يا ابني انتبه من تعاشر الناس أشكال. اشكالكم أشكال يلعن ديبك. يلا وين بدك تروح بسكوتر؟ وعوشة والطابق منشوف. هذا أحمد ابو عين أحمد يلعن ديبك. لك أحمد والله بس نزلني لك نزلني عندك يلعن ديبك انت وياه. نزل. صور لا تنسيني. صور السيارة لك نزلني. صور السيارة. ما تنزلني يلعن ديبك نزل. مجال يلعن ديبك وحياة دمك نزل. والله نزل. روح خلينا اصلا مجانين. يا جماعة خوفوني اقسم بالله دي الاثنين. يا جماعة بظبط لكم في صور الشباب شو يشتغلوا ورجيهم نجري. يا جماعة أنا عبرتهم الأرقام. حاسس القبورة يا جماعة. يا جماعة هي أرقام بدنا نعمل تحدي وبعد شوي رح نكمل لكم الفلوج كثير حيكون نار. يا جماعة خلصنا تصوير التحدي خلينا ننزل نسمع. شلون أحمد التحدي كان؟ والله التحدي نار بس اخرته شوي زفت شيء بسيط. لسه يا جماعة في العقاب تشوفوه عند أحمد كان البحر اجينا على غير بحر وانا قالوا لي يا جماعه قالوا لي شو بتكره بقول لك كراش هالسيارات صايره معي قصه. طلع يا جماعه هلا نحن بالكراج قالوا لي شو بتكره بقول لك كراج السيارات. صراحه بكره الكراج كثير. في صار معي قصه بحكي لكم اياها بعدين. صار هيك بهذا مثل هيك كراج سيارات. هي الشباب معي خليكم معنا خطوه. يا جماعة غنينا أغاني بالسيارة بس كله عليه حقوق نشر ما بقدر انشره. شوفوا التيك توك يا جماعة. أنا مش لاقي التليفون يا جماعة. يا جماعة نحن على ناس اليوم عن جد يعني عن جد. يا جماعة هون ما في سباحة يا جماعة. نحن بمكان مو سباحة. نحن بمكان مو سباحة فيه ما في سباحة فيه يا جماعة. ابدا ما في. عليه حالنا نحن حالنا اللي جاي اعمل سياحة. يا جماعة وصلنا لمطرح ما بدنا نسبح يعني حاج من الليلة من الصبح لهلا ما سبحنا ولسه ايه فرجينا ديك ما تبين بعيدة. لا ايش بتكون احسن من هيك؟ هي خطيب كل يوم بقول لي بدي اصور خلص بدي اورجيهم لمتابعيني حبايب قلبي بدي اورجيهم وهي هون. ايه ابو حبيب القلب شلونك؟ شلون كانت الرحلة؟ انا ما مشتهي. إيه ما مشتهي؟ ما ايهاب متضايق يا جماعة. جوعان عطشان هنجري يا جماعة. هلا اليوم يا جماعة بالبلوك هلا انا واحمد رح نتسابق طبعا مو على هاي لورا فخليكم معنا. هي ايهاب عم يصورنا هون. يا جماعة اللي راح يتسابق 1 2 يا جماعة اللي راح يتسابق هو مجد فاز على أحمد. فاز يا جماعة. هلا طلعوا يجسوا فيه يا حرام. شلونك؟ ان شاء الله منيح. يا لا تشعل الولد لك. مو بس نعمل طموح.
طلع خلص. يا جماعة شفتوا شو سووا فيني؟ مرمطوني مرمطة بالبحر. هذا أحمد ومجد. يا جماعة اليوم الفلوج كتير كان حلو. اشتهيت كل المتابعين يكونوا معي. هاي أعضاء الفريق. على فكرة أنا بالبحر. أحمد تليفونك هون. تليفونك بنص البحر. بتشقفني؟ يا جماعة مصور بتليفون أحمد وقاعد يشقفني إنه تليفونه هون. إيش بتساوي؟ يا جماعة طلعنا وخلصنا. شوفوا وضعنا حفيانين. طبعا أنا وأحمد. لأنك ما سبحت. ومحمود حفيان. بس يا جماعة احذروا مين لازم يكون حفيان. هو هذا سلالي شحاطي. بس عيب عليكم هون يا جماعة. شلون كان يا جماعه شاطر ماكسنا هيك. يا جماعة إيهاب ما سبح. ما كان تعبان يسبح. يا جماعة شلون كان الفلوق؟ يا جماعة إن شاء الله يكون عجبكم الفلوق. تعبنا كثير اليوم. بدنا نمت وردت فقت نمت وردت فقت. هلا عم بصوركم الفيديو هلا الساعة 2 بالليل. يا جماعة إن شاء الله يكون عجبكم الفلوق. لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس التنبيهات. وإذا عجبكم الفيديو تحطوا لايك.